الغذاء والتغذية. إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. صباحكم خير وسرور إخواني وخواتي ومستمعينا اللي متابعيني دائما في فقرة الغذاء والتغذية، واللي دائما يطرشون أسئلتهم عبر الرسائل النصية القصيرة 3545. واليوم عاد خضينا عن هالرسائل، لقينا ما شاء الله مجموعة. خلوني اليوم بحاول أتكلم عن كم سؤال. في وحدة أو واحد يقول: ما هو الوقت المناسب لأكل اللوز؟ اللوز الصباح قبل أكل شيء، يعني إنه متى ناكل الصبح قبل أي شيء ثاني. وين جبتوا هالمعلومة إن ناكله قبل أي شيء ثاني؟ اللوز أحد المكسرات، خلونا ناخذها قاعدة. والمكسرات إحنا نقول كلوها مرتين في الأسبوع، قد قبضة إيدكم، كمشة إيدكم كذي تكمشون كمية من المكسرات المتنوعة، وذلك أفضل. تأخذون منها مرتين في الأسبوع. فاللوز معناته تأخذونه مرتين في الأسبوع، ويعني يفضل في وسط النهار، مو بالنص الصبح. أنا ما أدري ليش الصبح مثلا، ما في عليها تأكيد على هالموضوع، يعني إنه لازم يكون الصبح. سؤال ثاني يقول: تعقيبا على كلام الأخت الأخصائية ندى زهير، أتمنى أن تخصص الإذاعة موقع في الإنترنت بها جميع حلقات الغذاء والتغذية لتعم الاستفادة. يا ريت أخوي عبد المجيد توصل ملاحظتي للأخت ندى، وشكرا جزيلا لكم أم سلطان. شكرا يا أم سلطان، وصلتني الملاحظة، وسعيدة أنك كنتي متواصلة مع هاي المواضيع الحيوية اللي تخص جسم الإنسان والأسرة بالعموم. هو في موقع صراحة حق إذاعة القرآن الكريم، وأنا إن شاء الله بس أخلص كلامي وياكم بحاول أقابل رئيس الإذاعة، أو بخلي إن شاء الله أمانة يا عبد المجيد أنت قدامي تسجل لي الحين حلقاتي، كلم رئيس إذاعة القرآن الكريم عبد الرحمن الطنيجي وقول له ما دام أنتم عندكم موقع حق إذاعة القرآن، حطوا لكم رابط أو لينك لحلقات الغذاء والتغذية، اللي ما لحق يلحق ويقرأ ويستفيد ويفيد غيره. مشكور يا أم سلطان. سؤال ثالث: من يومين تكلمتي عن مضار الأندومي، ومن فترة سألت الرقابة الغذائية وعطوني الموقع وقريت، وما لقيت أنهم كاتبين أنه مضر. يا سلام، إلا اللي عنده دقات قلب ضعيفة، وإلا هو وايد أوكي. إذا هو مضر لهالدرجة ليش مدخلين الدولة وعيالنا قاعدين يأكلونه بشراهة؟ أولا عزيزتي أو عزيزي، أعتقد أنك أنتي وحدة. شكرا لحماسك وأنك حاولتي تكلمين جهاز الرقابة. ليس هو الجهة الوحيدة اللي تعطي المعلومات العلمية دقيقة في الغذاء والتغذية، ولا أعرف شو الموقع اللي عطوك إياه، وناس ما يعتمدون على موقع واحد. وبعدين الله يسلمك هو مضر. وانا ما تكلمت عن الاندومي في حد ذاته، لو ركزتي على كلامي انا قلت هي عباره عن مكونين: وحده شعيريه، والشعيريه احنا ما نخص فيها، احنا نقول على الكيس الصغيروني اللي ينحط مع الاندومي. وانا ما تكلمت في الموضوع الا يوم شفت انه في ازدياد عالي جدا في تناول اطفالنا بالذات والمراهقين للاندومي، ولذلك وجب الحذر والتنويه وعرض عرض هذا الموضوع قدام الكل، ان مونوغلوتامات الصوديوم كمحسن، اخطر محسن غذائي على الإطلاق في العالم، هذا تركيز العالي في جسم الإنسان يؤدي إلى تدمير خلايا الدماغ و إلى آخره لطريقة. فبالتالي يعني في أمور كثيرة نحن لو خذيناها أكثر عن اللازم هي تدمر جسمنا كله. عندك المشروب الغازي عيل موجود في الدولة وهو خطير، يؤدي إلى تآكل العظام. عندنا الدونت من يعني أسوأ أنواع الأغذية المصنعة على الإطلاق في العالم، يعني حطوها في الدرجة الأولى، وهذا في زيوت مهدرجة، إذن هذا يأثر على أمراض القلب. عندك الأغذية المصنعة والسريعة العالية في الدهون، العالية في السكريات، العالية في السعرات، هاي كلها بعد تجيب كل الأمراض وأولها السمنة. عندك مشروبات الطاقة، كثرة تناولنا الزايد عن الحد لمشروبات الطاقة يؤدي إلى زيادة ضربات القلب والهلوسة وغيرها. وعندك بعد كثرة الحلويات تؤدي إلى تسوس الأسنان، وعندك ما شاء الله المدواخ يسبب سرطان الرئة، وعندك البان مال الهنود مضر جدا، وكله موجود في الدولة. عزيزتي احنا نقول الاعتدال، حتى في الأندومي أنا ما أريد بس اعتدال، أبا تقليل، لأنه صار أكثر عن اللازم يأكلون اليهال، وصار أكثر عن اللازم يأكلون المراهقين. وحتى سمعت الحين بعد عرضي لهاي الفقرة كثير من الحريم ويعني مركزات عليها حتى أكثر عن الريايل. فشمعنا التوجه للأندومي؟ فيها مونوغلوتامات الصوديوم، محسن خطير، ما حد يقدر يقول لا في هالنقطة. فنتمنى يعني الانتباه لهذا الموضوع، وشكرا على هالسؤال. وعلى الإخوان داهمنا الوقت، بكمل أسئلتي باكر بإذن الله. بدعت الله. الغذاء والتغذية. إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي.
الغذاء والتغذية. إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. صباح لأحلى وطن وصباح لأحلى مستمعين، ونحن وياكم ومع أسئلتكم اللي دائما تطرشونها لنا في 3545 عبر الرسائل النصية القصيرة. وعندنا وحدة ما شاء الله مستمعة شكلها مجتهدة وايد، أم سلطان، هاي تكرر اسمها عدة مرات. تقول: السلام عليكم، سؤال أخصائية التغذية ندى زهير: هل نأكل التفاح بقشره؟ وماذا عن المادة الشمعية التي يقال أنها توضع على الفاكهة لحمايتها من التلف، وكيف نتخلص منها إذا أردنا أن نأكلها بقشرها؟ جزاكم الله خير. جزاك الله خير أم سلطان، ومتتبعة جيدة للمعلومات. فعلا يعني الفواكه اللي تؤكل بقشرها خاصة التي من الدول البعيدة مثل أمريكا اللاتينية، أوروبا، يعني تغلف بمادة شمعية لحمايتها من التلف، من الإصابات يعني الحشرية، لتقليل الفساد الميكروبي فيها، عشان توصل لنا يعني بعد يمكن أكثر عن 15 يوم من قطفها من الأشجار، فتحميها. المشكلة هنا في ناس فعلا يأكلونها بهاي المادة الشمعية وهم ما يعرفون أن في مادة شمعية، لذلك وجب التفريكها بالبروش، في بروش صغيروني حاد تبرش لين ما يشيلون منها المادة الشمعية. لكن يبوكم مش حادنكم، انتوا الحين تبون تغسلون الفاكهة وتفركونها تحت الماء، غير انكم تغمرونها في الماء لإزالة بقايا المبيدات الحشرية وغيرها، ولا بنقعد نفرك فيها ونطلع المادة الشمعية. أنا في نظرية أقول أحسن إن نحن ناخذ تفاح من البلاد المحيطة القريبة، اللي فترة إيصالها لدولتنا تكون فترة قصيرة، لا تحتاج إلى تشميعها بالمادة المشبعة، ويفضل هنا تكون من الدول العربية. سؤال ثاني من واحد اسمه محمد حسن، يقول: الأستاذة ندى، أختي عندها نقص فيتامين دي، وحسب التحاليل النسبة عندها 3، ما هي النصائح الغذائية؟ مشكور يا محمد، والله يعافي أختك ويعافي الكل. كلنا عندنا نقص فيتامين د على فكرة، كلنا، حتى الدكاترة اللي يعالجونا عندهم نقص فيتامين د بلوى على مستوى العالم. لكن ما خبرتني أختك هاي عاد عودة صغيرة، لأني أنا لازم أخذها من عدة جوانب. يعني الحين نقص فيتامين د والكالسيوم كلاهما يحدثون الكساح للأطفال، ولين العظام للكبار وخاصة السيدات، وهشاشة العظام للكبار. فإذا أختك اللي عندها النسبة نقص فيتامين د 3، ونعتبرها مثلا من الصغيرات، من الصغار، يعني معناته يمكن يكون عندها كساح، فهني سببه أنها ما تعرضت لأشعة الشمس بصورة كافية، ما تتناول أغذية فيها غنية بالكالسيوم، يمكن كانت ترضع رضاعة طبيعية طويلة بدون ما يكون في تعزيزات لفيتامين د، يمكن بشرتها داكنة أو غامجة فما يتصنع فيتامين د جيدا في جلدها، يمكن عندها أمراض سوء هضم فيقلل امتصاص الكالسيوم، أو مثلا عندها مثلا يمكن تأخذ أدوية مضادة للتشنجات. وبالتالي يعني مهم منها إذا كانت طفلة تتعرض لأشعة الشمس وخاصة الصبح أو العصر، مهم جدا أن تثقفون أمها بمبادئ التغذية السليمة، وشو الأغذية التكميلية، وشو أهمية اللبن كونه فيه كالسيوم، بجانب أن الطبيب يعطيها فيتامين د كجرعات إضافية. أما لو كانت هي سيدة فهني يمكن تتعرض للين عظام، لأنها يمكن ما تعرضت لأشعة الشمس بصورة كافية، ما تتناول أغذية فيها كالسيوم، يمكن عندها متزوجة عندها تكرار حمل وولادة وراء بعض، وما تأخذ كفايتها من الكالسيوم، احتمال عندها سوء هضم، احتمال عندها والعياذ بالله مثلا أمراض كلى أو تليف كبدي، وهني تحتاج أن ينعطى لها جرعات فموية من فيتامين د والكالسيوم، ينعطى لها غذاء غني بالكالسيوم والفسفور، وتتعرض لأشعة الشمس. وإذا كانت كبيرة، ولو أني ما أعتقد بعد بيكون نفس الحال، لكن محتاجة تتعرض للشمس، محتاجة أنها تلعب رياضة وخاصة رفع الأوزان. هني تحتاج إلى استشارة طبية، وبجانب أنه في المستشفيات عند العلاج الطبيعي هناك ممكن يعطون معلومات أكثر في عملية الأوزان، وكيف يصير عملية الثقل في مفاصل الريل والإيد عشان يتقوى في عندها العظام، وتاخذ أسماك وايد مثلا، بجانب الجرعات من فيتامين د من الطبيب. لكن الشمس رقم 1 هي في العلاج، والله يعين الجميع لأنها هاي منتشرة. عموما خلصنا الوقت وما زال عندنا أسئلة، بنشوف إن شاء الله وقت ثاني نجاوب عليهم. تواصلوا دائما معنا على 3545. بدأت الله. الغذاء والتغذية. إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير.
تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. الغذاء والتغذية، إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. صباحكم خير وسرور مستمعين الكرام في فقرة الغذاء والتغذية. من يومين كنت قاعدة أقرأ واحدة من المجلات اللي لو اعتبرت نفسي من السيدات اللي يقرون المجلات وفجأة يشوفون صفحة عن الصحة أو التغذية وكلام مرات يصدقونه. يعني أنا لقيت معلومة بنقراها مع بعض وأقول لكم إنها فيها كثير من الأخطاء، وهذا يعني يعزز الكلام اللي دائما نقوله. بخاطركم معلومات تغذوية تحولوا عند اختصاص التغذية، لا تروحون عند المجلات العامة، الجرايد العامة، الويب سايدات اللي فيها منتديات يخلطون عاد المعلومات الغلط بالصح. يعني هاي المجلة مثلا اللي قدامي كاتبين يعني اخسري وزنك الزائد في 7 أيام. الله أكبر، في 7 أيام! يعني أنا ودي أفجر راس اللي كاتب هالكلام، لأنه 7 أيام يعني أسبوع. الأسبوع تخيلوا لازم تنقصون نص كيلو فقط إلى كيلو، أكثر عن شي لا. لكن اللي حاصل إنه شو مكتوب كاتبين إنه يمكن أن تخسر ما بين 4 إلى 5 كيلوغرامات خلال 7 أيام. يا جماعة هذا غلط. نحن كاختصاصي التغذية نو واي نقول هالكلمة. 4 إلى 5 كيلوغرامات في أسبوع نو واي. لا، وعاطينكم طرق، وشوفوا عاد الطرق اللي كاتبينها. كاتبين مثلا تجنب الأطعمة الجاهزة والمعلبة لاحتوائها على الكثير من الأملاح والدهون. كلمة تجنب حطوا تحتها خطوط، لأن نحن في علم الغذاء والتغذية بنقول لكم لا، ما في شيء اسمه تجنب الأطعمة الجاهزة والمعلبة، لأن أحد أنواع الحفظ الجيدة هي التعليب، وبالتالي يوجد كثير من الأغذية قد لا تتواجد لدينا بصورة موسمية، فبالتالي يعني نحتاجها أن نشتريها عن طريق حفظها بالتعليب. أغذية معلبة ما في عليها إشكال، لكن الاعتدال جدا مهم في تناولها والتركيز على العبوات ذو جودة عالية في التصنيع، يعني اللي تكون من داخل مغلفة بمادة تمنع يعني تداخل تمازج الأكل بالمعدن، تكون galvanized يعني يسمونها، يعني مغطاة بمادة مانعة. النقطة اللي بعدها مثلا يقولون مثلا الامتناع كليا عن تناول المشروبات الغازية. امتناع كليا؟ زين، امتناع كليا لمتى؟ يعني لمتى الواحد يتم امتناع عن المشروبات الغازية؟ أنا أقول إن فيها 1000 ومليون مضرة، لكن الواحد يمكن كل كم وكم يمكن في خاطره إنه يشرب. إذا إحنا ما قلنا لا، لكن يبتعد قدر المستطاع عن المشروبات الغازية، مش يمتنع عنها، لأنه إن امتنع عنها هو خاطره في المشروبات الغازية، مرده يوم بينزل وزنه طبعا النزول الغير طبيعي، مرده بيروح يشرب المشروبات الغازية. كان من باب أولى يقولون مثلا التقليل جدا من المشروبات الغازية والتقليل من العصاير والمشروبات العالية السكر. هاي ليش ما ذكروها؟ انزين، في شيء بعد كاتبينه الامتناع كليا عن الحلويات واللحوم الحمراء. ليش نزين اللحوم الحمراء امتناع كليا؟ من متى نحن نقول امتنعوا عن اللحوم الحمراء؟ مبدوم نقول لكم كلوا لحوم حمراء ولحوم بيضة ونفضل اللحوم البيضاء عن الحمراء، بمعنى أن يكون تركيزكم أعلى في اللحوم البيضاء عن الحمراء. هاي دائما نقولها، بس ما كطرينا كلمة امتنعوا عن اللحوم الحمراء. فكيف هني في الجرايد يقولون امتنعوا كليا عن اللحوم الحمراء؟ مو فيها فيتامين A وفيتامين B وفيتامين C وحديد، وهي تبني الأنسجة. يعني ما نحرم نفسنا من اللحوم الحمراء. وامتنعوا كليا عن الحلويات. منو قال الحلويات نمتنع عنها كليا؟ يعني من الأمور الحلوة اللي نتلذذ بها بين فترة وفترة، لكن بكميات قليلة. فهاي المعلومات مثلا غلط. عندكم مثلا شيء يقولون عند تناول الخضروات المطبوخة تجنبي وضع الملح والزيوت عليها. زين، أنا شو قلت قبل؟ يوم تطبخون الخضروات ما تحطون الملح، حاولوا تحطونه آخر المطاف، يعني ابتدوا في البهارات في الأعشاب وتذوقوا الطبخة. إن كانها حلوة وطعمها طيب مستساغ ما تحطون الملح، وإن كان محتاجة ملح معناته بتحطون شيء قليل جدا جدا. أما ما تحطون زيوت على قولتهم. ليش؟ منو قال أن زيت الزيتون ولا زيت الذرة ولا زيت دوار الشمس غير مفيد بكميات القليلة؟ يعني أبو زيت الزيتون دوم نطريه إنه يعني من الزيوت الجميلة اللي تحمي أجسامنا من كثير من الأمراض. وكيف ما نحط بهارات في الخضروات، يعني بتلوع كبدنا. أو مثلا شيء يقولون عدم تناول الصلصات الحارة. زين، الحارة يعني اللي هي أحد مكونات الفلفل الحار. احنا شو نقول عن فلفل الحار الأحمر؟ مو اللي يزيد من تمثيل الأيضي ويحرق الدهون؟ هذا نباه. ولا ويقولون بعد بدال ما تحطون صلصات حارة حطوا ليمون وخل التفاح. إذا احنا كشعوب عربية من متى نحط خل التفاح ولا نستسيغ خل التفاح؟ فما تمشون يعني
بالضبط اللي يكتبونه عندكم في المجلات، لأن هاي أشياء علمية غربية. أو عدم تناول العلكة، اللبان يا جماعة كيف يعني ما يتناولونه وانا عشان يدخل الهواء والهواء ينفخ بطنكم؟ زين هني ما شو دخله في الدهون؟ بالعكس اللبان في فترات الضيعة تكبح الشهية والجوع، فتحسسك دائما انك مو بحاجة الى الاكل. واخيرا يقولوا لك لا تتناول كميات كبيرة من العصائر الطازجة او الماء. ليش ما نتناول الماء؟ احنا يا جماعة بالعكس، احنا كل ما حسينا باليوع تحولنا حق الاكل. وانا اقول لكم اذا حسيتوا باليوع اول شيء توجهوا حق الماء، اكيد من تشربون الماء بينسد يوعكم. فبليز ارجوكم النصايح اللي ذكرناها هاي هي نصايح خاطئة وانا قاعدة اعدل فيها، فتوخوا الحذر وداهمنا الوقت، وخلونا باكر نتكلم في معلومة جديدة وفي داعة الله. الغذاء والتغذية، إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير، تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. الغذاء والتغذية، إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير، تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. صباح الخير اخواني واخواتي في فقرة الغذاء والتغذية، وصباحكم جرجير، لأني الحين بتكلم عن هالنوع من الخضروات اللي هو الجرجير اللي يعالج آثار التدخين. كثير من العلماء بينوا من خلال الدراسات أن المدخنين عشان يتخلصون من مادة النيكوتين اللي ياخذونها من السيجارة ولا المدواخ ولا الغليون ولا ما أدري عاد الأرجيلة وغيرها، وخاصة إحنا عندنا عاد ما شاء الله شبابنا مكثرين من شيء اسمه المدواخ، يعيشون الزمان أول. فبالتالي يعني عملية النيكوتين هاي عشان تتخلص من جسم المدخنين اللي تكون نسبتها جدا عالية، تحتاج انهم من خلال دراسات علماء صينيين تحتاج انهم يتناولون الجرجير. إذ وجد من خلال دراسة سووها على ناس أعطوهم يعني كأس من عصير الجرجير ولمدة أسبوعين يشربونه على الريج. تخيلوا يقومون وعلى الريج يشربون عصير الجرجير ولمدة قلنا عليها أسبوعين. وجد أن أجسامهم بدأت تطرد مادة النيكوتين السامة، وأيضا يعني تحاول أنها تقلص فاعلية الشوارد الحرة أو الجذور الحرة، اللي قلنا دائما هاي الجذور الحرة هي اللي تداهم الخلايا الطبيعية وتعمل على تآكلها وتحولها من خلايا طبيعية إلى خلايا غير طبيعية قابلة مع مرور السنين أنها تتحول إلى خلايا سرطانية. لذلك لاحظوا أن الجرجير مثل ما قلنا أنه يطرد النيكوتين ويسيطر على الشوارد الحرة، واللي تساعد، حتى معروفة أن الجذور الحرة هاي تساعد على زيادة نسبة الأكسدة في جسم الإنسان، وهاي مصيبة. فهي تقلص هالأمور كلها، تقلص الأكسدة، لأن الجرجير وجد أن فيه مادة جدا مانعة للأكسدة ومفيدة جدا للمدخنين اللي هي مادة الكاروتين. الكاروتين هاي اللي هي بعد موجودة في الجزر مثلا، نقدر نقول هاي المادة مثل ما قلنا قادرة على أنها تصلح أي أعطاب في الغشاء المخاطي اللي يغلف جهاز التنفسي واللي يتضرر بشكل كبير من قبل المدخنين. بس مو معناته أن احنا عاد قلنا لكم عاد ما عن الجرجير يعني يفرحون المدخنين يقولون خلاص احنا بندخن وناكل الجرجير. لا، أنا أقول لكم من البداية يا جماعة الطب والتدخين أحسن لكم. لكن أيضا عندنا موضوع الجرجير له مواد فوائد أخرى. بذور وأوراق مادة الجرجير تعتبر سبحان الله مضادة للسمية، بمعنى أن هاي الجرجير يحتوي على مضادات أكسدة بجانب طبعا فيتامين سي، وبجانب عنصر الكالسيوم وعنصر اليود وعنصر الحديد والفوسفور، وحتى فيها مواد كبريتية حريفة. وجد أنها سبحان الله تسهم بشكل جدا فاعل وقوي في تحسين وظائف الكبد ومستوى الدهون فيه. الكبد جدا مهم أنه يكون الجهاز فيه فعال قوي نشط، وإلا في حال إذا الوظائف تكون تعبانة في الكبد أو يصير فيه تليف كبدي أو فيها خلل، هني المشكلة أنها ما تقدر تخلص الجسم من السموم. لذلك اعتبر الآن الجرجير من المجموعة الوقائية، واعتبر أيضا الجرجير من المجموعات العلاجية لأمراض الكبد، لما لها مثل ما قلنا فوائد كمضادات للأكسدة وبعض المعادن المفيدة، ومادة الكاروتين اللي قلنا تساهم في تقليص دور الجذور الحرة من أنها تسوي أكسدة للخلايا وبالتالي تحولها إلى خلايا سرطانية. ومثل ما خبرناكم ترى المدخنين دائما هم عرضة لسرطان الرئة والجهاز التنفسي، فمرحبا بالجرجير وخلوا دائما ضمن وجباتكم اليومية وخاصة في وجبة السلطة. خلصنا فقرة اليوم
وباكر إن شاء الله معلومة جديدة ومع فقرة الغذاء والتغذية، وتابعونا على 3545. بدأت الله. الغذاء والتغذية، إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. الغذاء والتغذية، إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي. صباح الخير وصباحكم بحري، لأن اليوم بتكلم إن شاء الله عن مطبخ البحر المتوسط أو حمية البحر الأبيض المتوسط اللي الحين كل التوجهات عليه من قبل العالم كله، لأن سبحان الله لقوا يعني من الدراسات الكثيرة أفضل مطابخ العالم هي مطابخ دول حوض البحر المتوسط، لما له تأثير من إيجابي على التمثيل الغذائي ويعني تحسين يعني الظروف الغذائية في جسم الإنسان. بمعنى في مرض يسمونه المتلازمة الأيضية. هاي المتلازمة الأيضية تعرف على أنها إصابة بالبدانة وارتفاع نسبة الدهون في الدم والسكر وارتفاع ضغط الدم، كلها تجتمع مرة واحدة فتسمى بالمتلازمة الأيضية. وهاي يعني مشكلة إذا الواحد ما ركز على تناوله لغذاء يحتوي على زيت الزيتون والكثير من الخضروات والفواكه. فالإنسان يقدر يتجنب هذه الأمراض المجتمعة تحت مسمى المتلازمة الأيضية إذا ما ركز في غذائه على زيت الزيتون وعلى الخضروات والفواكه. وهذا ما نجده عند شعوب البحر المتوسط، لأن عندهم التركيز على هاي الأغذية اللي ذكرناها. وبما أننا نحن نعرف بشكل عام في دولنا العربية أو الدول في العالم العرب في العالم كله دائما في مشكلة متزايدة خاصة في الدول الصناعية على أمراض الدورة الدموية للقلب والجلطات الدماغية والسكري وغيره. فمن باب أولى أن احنا نتوجه إلى الغذاء المتوسطي اللي يعني جنبنا فعلا هاي المرض اللي هو المتلازمة الأيضية. لذلك كثير من الباحثين من بياناتهم من دراساتهم كانوا دائما يأكدون على أن هاي المواد الغذائية هي اللي تتضمن نسب عالية من الأحماض الدهنية الغير مشبعة، يعني اللي هي زيت الزيتون والخضروات والفواكه، وأيضا حبوب القمح الكاملة، وأيضا هاي الأحماض الدهنية الغير مشبعة المفيدة نجدها أيضا في منتجات الألبان قليلة الدسم مش كاملة الدسم. يعني التوجه دائما احنا نقول التوجه دائما لمنتجات قليلة الدسم الألبان والحليب. فحلو أنها دائما الحين نضمن وجباتنا اليومية وجبات الطعام على أسماك، دواجن، مكسرات وبقول، هذا بشكل أسبوعي. أما زيت الزيتون والخضروات والفواكه يكون بشكل يومي. وفيما يخص اللحوم الحمراء نحن بس ننصح وهم ينصحون بتخفيض نسبة تناوله، وتكون يعني مرة أو مرتين في الأسبوع. بهالطريقة نحن يعني نحاول أن تتضبط عندنا وجباتنا فتكون أقرب لوجبة المطبخ المتوسطي أو مطابخ الحوض البحر المتوسط. ويعتبر هذا التحليل اللي شافوه يعد كأول دراسة تقف على الآثار الإيجابية الجيدة للمطبخ المتوسطي ضد مرض المتلازمة الأيضية. إذن خلونا نحن الآن للمساهمة في حماية أجسادنا من أمراض القلب ومن ارتفاع نسبة الدهون ومن السكري ومن ارتفاع ضغط الدم أن نحن نتوجه إلى البحر المتوسط وحميتهم وغذائهم اللي يرتكز دائما مثل ما قلنا على الحبوب، على الخضروات والفواكه بصورة يومية، على زيت الزيتون أن يكون في منتجاتنا اليومية. بهالطريقة كملنا ووفينا الحلقة معلوماتها حول المطبخ المتوسطي اللي هو مفيد للتمثيل الغذائي والقلب. وتواصلوا معنا على 3545 عبر الرسائل النصية القصيرة. بدأت الله. الغذاء والتغذية، إعداد وتقديم خبيرة الغذاء والتغذية ندى زهير. تنفيذ وإخراج عبد المجيد المرزوقي.